ورجعنا لكم مع خبر مع أحمد إبراهيم. بصوا. أعادت مثل مساء الجمعة 71 من الأعياء المتواجدين في ليبيا في التفاصيل أرسلت الحكومة المصرية طائرة تابعة لشركة مصر للطيران مساء الجمعة إلى ليبيا التالي، حيث تم إعادة 71 مصريا سجلوا بياناتهم مع سفارة بلادهم في العاصمة الليبية طرابلس وغرفة العمليات التي تم تشكيلها في وزارة الخارجية طالبين العودة إلى مصر. جاء قرار الحكومة تنفيذ توجيهات الرئيس المصري عبد الفتاح السيسي بمتابعة أوضاع المصريين في ليبيا والعمل على ضمان أمنهم وسلامتهم وإعادة الراهبين منهم إلى البلاد إثر التوترات الأخيرة التي شهدتها طرابلس في ليبيا. والصورة يا جماعة، الصورة ايه؟ صورة التالي، قلق بالغ. وكانت مصر قد أعربت عن قلقها البالغ إثاء التطورات الجارية في ليبيا والاشتباكات القائمة في العاصمة طرابلس، مؤكدة أنها قد تؤدي إلى تصعيد مفتوح وتهدد مقدرات وأرواح الشعب الليبي الشقيق. كما أهابت وزارة الخارجية بجميع المواطنين المصريين المتواجدين في ليبيا بتوحي أقصى درجات الحيطة والحذر والاتسام من آثارهم لحين تبين الأوضاع وعودة الهدوء والاستقرار والتواصل مع سفارة بلدهم في طرابلس وحال وجود أي أحداث تمس أمنهم وسلامتهم. بالتالي فيما دعت كافة الأطراف الليبية لإعلاء المصالح الوطنية وإنهاء حالة التصعيد القائمة والاحتكام لصوت العقل حفاظا على مقدرات الدولة. يذكر أن خلال الأيام القليلة الماضية اندلعت مواجهات مسلحة في طرابلس في أعقاب مقتل عبد الهاني الككلي المعروف باسم هنيوة قائد جهاز دعم الاستقرار المقر في حي أبو سليم المكتظ بالسكان على يد الفصائل المتحالفة مع رئيس حكومة الوحدة الوطنية عبد الحميد الدبيبة في 12 مايو. بس كده يا جماعة، دي كانت أحلى الأخبار ومصر رجعت المصريين ولسه بترجع كمان، ودي كانت أحلى الأخبار اللي وصلنا لها واستنونا في أخبار جديدة. معكم أخبار مصر وأخبار العالم، معكم أحمد إبراهيم وشكرا.